ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيتك، ولك الحمد عند تنفس كل نفس، ولك الحمد عند ترفة كل عين، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا يا أرحم الراحمين، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين، ارحم أمة حبيبك واغفر لأمة حبيبك واهد أمة حبيبك، يا حنان يا منان، يا حي يا قيوم، يا قيام السماوات والأرض، يا عليما بخلقه ولطيفا بخلقه، ألطف بنا يا رب العالمين، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة، ولا نثق إلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من سخطك والنار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام وأنصاره واخذل الشرك وأشراره. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فوفقه كل خير، ومن أراد بالإسلام والمسلمين شرا فأهلكه كما أهلكت عادا وثمود. اللهم أخرج اليهودية والنصرانية